الحجرات لها موضوع كامل، أنا ذكرت قبل قليل بس يمكن ما توسعنا في موضوع أسماء الصورة. اسمها سورة الحجرات، صح؟ ما معنى الحجرات؟ الحجرات واحدها حجرة، غرف. أيوة، الأرض المحجورة بسور، تمام؟ وهذا السور يهدف أن يحميك في غرفتك، صح ولا لا؟ أو في حجرتك. الآن سورة الحجرات كلها تتحدث عن القواعد التي تشكل سورا تحمي المجتمع. عجيب. أيوة، منذ البداية تقدير ذو المقام، لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي، احترام الخصوصيات، إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون، إن جاءكم فاسق بالنبأ، إن جاءكم فاسق، التثبت في الأخبار، وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، الصلح، لا تترك أي مشكلة في المجتمع دون أن تبادر بإصلاحها ولو كانت صغيرة، لابد أن تبادر بالإصلاح حتى تنتهي المشكلة في مطلعها. ثم إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخوكم، أصلح لنا التصورات أن إذا تصورنا أننا إخوة فقطعا سوف نتصالح. هو ما قال إنما المؤمنون إخوة فلا تختلفوا، لا، لأن الأخوة يختلفون، صحيح، صح ولا لا؟ لكن الأخوة لا يستمرون في الاختلاف. أنا اليوم زعلان عليك وبكرة زعلان عليك، بس سألتقي معك غدا على مناسبة أخي أو ابن أخي أو إلى آخره، سنلتقي وفي النهاية سوف نتصالح. صحيح. مثل ما يقولون دربك علي ودربي عليك، ما راح نتفارق. فلذلك مآل الأخوة للإصلاح. لذلك الأخوة لا تنفي الاختلاف ولكن تنفي الاستمرار على الاختلاف. فهنا التعبير القرآني كان عجيب، قال إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم، ثم ذكر الإساءات، السخرية، أي الإساءات الظاهرة المباشرة وهي ثلاثة: السخرية واللمز والتنابز بالألقاب، ثم ذكر الإساءات غير المباشرة، سوء الظن والغيبة والتجسس، تمام؟ ثم ذكر القاعدة التي تحمي الاجتماع الإنساني وهي التعارف، تمام؟ وكل مشكلة من هذه المشكلات يأتي بحلها. وأحيانا شوف مثلا ولا تلمزوا أنفسكم، كلمتين فيها المشكلة وفيها الحل. هي اللمز مشكلة، صح؟ نفسك أنت تلمز نفسك، أيوة. تلمز أخاك. هو يقول لك لأن اللمز هو الإساءة بطريقة غير مباشرة اللي نسميها اليوم احنا نغزات، عرفت ولا لا؟ صحيح. فأنت يقول لك هذه دناءة، تدل على دناءتك، أنت لا تستطيع أن تواجه الناس فتلمس بالكلام، هذا يسيء لك قبل الآخرين، فصحح لك الفعل بس بكلمتين فقط بهذا التعبير القرآني. شفت أنت الآن لما تفهم الصورة وتفهم موضوعها في النهاية راح تفهم قصة الأعراب في النهاية، لكن لو ما فهمت الموضوع هذا ربما لا تستطيع أن تكيف موضوع الأعراب في النهاية. فلذلك الانتباه لموضوع الصورة يعينك على الفهم.